مساء الخير يا اصحابي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين يا رب وفي احسن حال. هنبدا مع بعض فيديو جديد النهارده، اتمنى باذن الله يعجبكم. ما تنسوش بس لو انتوا اول مره تشوفوني تعملوا لي سبسكرايب للقناه وتفعلوا زر الجرس، ولو عجبكم الفيديو بتاعي النهارده اعملوا لي لايك ليه على طول. الفيديو بتاعي النهارده فيه معلومه واحده بس، مش هطول عليكم اكتر من كده. بما اننا اغلبيتنا امهات، معظمنا كلنا يعتبر امهات، وفي كمان الماميز اللي لسه جديد، اللي لسه معاها بيبي صغير ولسه اطفالهم صغيرين وكده. تمام. في معلومه كده عرفتها، اتمنى يا رب ان شاء الله تفيدكم. اننا في فصل الشتاء، وطبعا الاطفال مناعتهم بتبقى ضعيفه جدا وبيصيبوا كلهم بالبرد بتاع الشتاء. انتوا عارفين برد الشتاء ده بيبقى شكله عامل ازاي؟ الكحه والرشح والبرد وكل الجزء ده كله بيبقى صعب جدا جدا عند الاطفال، ما بيفصلوش، يعني على طول مناخيرهم بتبقى نازله وبيبقوا على طول مزكمين وكده. فانا سمعت دكتور بيقول المعلومه، لما طبقتها مع ابني لقيتها جابت نتيجه، فقلت اما اطلع اقولها لكم انتوا كمان. كوبايه، نص كوبايه ميه دافيه وعليها نص ليمونه، تعصري نص ليمونه عليها وهتحليها بالعسل، بس تحليه مناسبه، يعني مثلا معلقه عسل او معلقه ونص. دوقيها انت الاول قبل ما تديها لطفلك. طبعا هتعملي كده كل يوم قبل ما ينام او بعد ما يصحى، المهم ان هو هياخد مره واحده بس في اليوم. وكمان للاطفال اللي فوق عمر السنه، قبل عمر السنه لا ما تنفعش ليهم. فوق عمر السنه لقيت الدكتور بيقول بصراحه الناس الاطفال اللي على طول عندهم كحه وعندهم حساسيه على صدرهم، في الشتاء بتنفعهم المشروب ده قوي، هيساعد جدا جدا معاهم. بس كده، اتمنى المعلومه تكون وصلتكم، اتمنى بجد المعلومات اللي بقولها تكون مفيده ونافعه ليكم يا رب. ما تنسوش بس تعملوا لي سبسكرايب وتفعلوا الجرس، ولو عجبكم الفيديو دوسوا لي لايك ليه. مع السلامه.